بالهم تعشيت، ومن يابا وطار هواي بالزبده قصيت يا يمه. يمه ترى انطر قلبي يا يمه. المير. ها يمه. المير يمه جايب هذا الحشيش، هسه انا شو اسوي بيه؟ اطيل الياموس للهايشه. ولك يمه ايش خيرك؟ عود انا واقفة فوق راسك وها قديبي. ليش يمه؟ تدري بي انا ريلايه عنه ما بي على القومه والقعده. يمه من اوغاد بعد الحشيش عليك يمه. شنهي؟ يمه واستخدمي لك غير شاغول همه، ترى انا بعد كل واهس ما عندي. لا والله. والله يمه. وانت قاعد هنا يمه وانا هف على وجهك. يمه يقولون يا يمه. يمه يقولون يا يمه. شو يقولون؟ احتطريت قلبي. يمه يقولون يا إلى خطاب يا يمه يا يمه يا منمر. يمه اتعيد على الدرب اللي يمرون يا يمه. واسال اللي يروحون ويجون يا يمه يا يمه، وزودة تعرس شلون المير رقم وياك. المير يمه يمه خلي اقول لك فرش. يمه قولي. لو زويده يطلعن قرون هيك براسها. إيه؟ هم ما خليها تتزوج. يا بعد قلبي. اي قالت لك ها. إيه؟ وك شلون انا عدله شي تايه عدله. إيه؟ وزويده تتزوج. يا بعد قلبي. صدق كذب. هلا عمه. هلا شلونكم؟ هلا. الله يساعدكم. هلا عمه. هلا. شلونك عمه؟ هلا عمه. اقول عمه، هم شفت الخطاب اللي هي الزويده؟ لا عمه. يا زين من شفتكم خلي اقول لكم. لحظة، ما شفتوه؟ لا بلطيني يا بالله. انا واريك الصورة زي ما ودتها. وانا بكلها انا سنة بكلها تدري يمه. لحظة المير. اصبر يمه اصبر. إيه؟ لا وخسيمه كاتبه حضره حاليا توها. خيبه بلطيني ما اشوف انا ما ودي. هذا الخطاب شحالاته؟ هالشنو تقول لنا الزيطة؟ خل شوف الميت. يا ميت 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 خلي تحية الميت.